انا في وقت القارص قلت ما كاش كيفاش ما ندير لهمش la tarte au citron. ارواحوا معايا نوجدوها كيف كيف. في le récipient تاعنا نجيبوا عصير الليمون، نزيدوا السكر، نزيدوا البيض، نروحوا نضربوا الخليط تاعنا بال batteur، واللي ما عندهاش تقدر ب la fouette. نديرو في كسرونه ونديرو فوق النار حوالي 5 دقائق حتى يولي القوام تاعو هكا. نزيدوا الزبدة اللي كنا قطعناها مكعبات صغار في الخليط اللي كان سخون، نخلطوه حتى وين ندوب تماما، نحطو في طبسي ونفيلموها en contact، ندخلوها في الثلاجه. اما في la pâte sablée نديرو الزبده، نديرو لها نص كاس sucre glace، حبه بيض، مايزينا، la vanille، شوية تاع la levure، فارينه نزيدو غير بالعقل. والعجينه نليموها، ما تعجنوهاش، نديروها في papier film ونخلوها ترتاح. مور ما ارتاحت نروح نحلوها فوق papier cuisson، نديروها في ال moule تاعنا ونلصقوا لها مليح الجوانب باش ما تحبطلناش في الفرن. بالظهر تاع الموس نحولها كامل الحواف تاعها، نثقبوها بالفرشيطه وندخلوها للثلاجه في الوقت اللي راهو يسخن فيه الفرن على 180 درجه. بالنسبة la meringue نديرو بياض البيض مع السكر، نحطوهم فوق bain-marie ونطلعوه مليح حتى تولي ما تطيحش. مور ما طابت لنا la tarte وبردت لنا la crème، انا كنت زينتها هكا، وكل وحده كيفاش تحب تزين تاعها. هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم. اللي حبتها بالتفصيل وجميع المقادير تدخل لقناتي، راهو كاين فيديو كامل. وما تنسوش j'aime، abonner. سلام.